هاني هاني. Ça va لاباس؟ اهبط. معليش طلعي دوك. قلت لي من دارنا خاف يشوفوني، اهبط. يا ودي شوفي الغاشي برا، وين احنا الاخر؟ لا طلعي تمتم، ما طلعي طلعي تمتم معليش. Ça va لاباس؟ لاباس. بس باش صبتيني. خلطتها لك. معليش بالعافية. واش حبيت نقول لك؟ ما تنخلعي ما تقلقي ما. تعرفي هاد البنادم باش طلعي معاه؟ نهضر يعني نهضر، راني نهضر معاك. تعرفي هاد البنادم؟ نحيت وجهك نحيت يدك، عمرك شكون هادي؟ هادي بنتي هادي. تعرفي باش طلعي معاه؟ تحشمي ما تحشميش، بهدلتينا بهدلتيني. على بالك شنو كديري؟ عيب ولا غير عيب؟ Ça va ça va مليحة لاباس؟ واش راكي ديري هنايا؟ واش راكي ديري هنا؟ فهميني واش راكي ديري هنايا؟ شكون هذا تعرفيه؟ بلا بلا تحيدك قالوا بالعقل. شبيك محمد؟ كيما تفهم كيما تفهم، بالعقل بلسان الحلو بالعقل. اسمع باش شكون هذه بنتي؟ على بالي بنتك يا اخي، انا اللي جيت هضرت معاك، انا اللي جيت هضرت. هذه كاع تربيتك، هذه كاع تربيتك. شتي واش راكي ديري؟ انا la faute ديالي، la faute تاعك. شريتي لها تليفون، والله شهادة ما شريناش تليفون انا الطفلة هذه. ما شريناهاش. شوفي من بعد نفهمك ديا. شوفي عرفتي تشوفي من الكروسه. فهميني باش نتلاقى مع اسلام. باش تلاقى مع اسلام هذا؟ تعرفين انت هدايا؟ برك نشوفو في انستغرام ونشوف les stories تاعو، نحبو ممثل. كيفاش تحبي هذاك؟ يتمسخري بيا انا؟ يما خلات لك امانه، انا يما خلات لك امانه. غادي تهلا في بنتي كدا توفات الله يرحمها، ما كان خاصك والو معايا يا اخي. انايا ما خصك معايا انايا. اصبر نحيدك نحي شي عمك. انا هذه بنتي. على بالي بنتي. انا نهضر معاك. شوفي ناس قدرت تقولك. شوفي نهضر معاك. هبطي نحي يدك، نحي شو يدك. دقيقة خليني نهضر معاك. انا نهضر معاك. هبطي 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 هبطي. شوفي هبطي. شوفي نقول لك واحد الحاجة، هذه تربيتك وانت تحملي كاع المسؤولية. كاش نسمح لك هدايا؟ كاش نسمح لك؟ عبوش انت عبوك درتي ولا ما على بالك؟ عبوك درتي ولا ما على بالك؟ جيت برك باش نتلاقى مع هذا ما كان. وتلاقي به انت زعما شغل نيتك انت بلا ما تقولي لي ما على باليش. ماشي على بالك. نفهمك حاجة سميرة، شوفي انا كنت قادر نكون سراق، قادر نكون نخطفك، قادر نكون بزاف حاجات. ما كيفاش قال لك تلاقاو وتلاقيتي به، ولو كان داك ولو كان كدا كيفاش ندير انا؟ نباصي انا من بعدها؟ راكي تهبلي فيا ولا كيفاش؟ قلب الخميس بابا والله ما زيد نعاود. عمي عمي خليني نهضر معاك. مانيش عمك انا. خليني تعرف انت باش تطلعها. يا عمي يا اخي انا جيت باش تطلعها. انا جيت هضرت معاك يا اخي. انا انت بداش طفله صغيرة هذه، هذه mineure هذه. راك معانا انت، راك معانا. مانيش معاك نحيت شو يدك. خليني بالعقل. استغفر استغفر استغفر، خليني نهضر معاك. ما ما هضر. شفتي تبهدلك كي ديري لي فيهم. كاع الناس بدك تطلع مع السيد، بدك تطلع مع السيد ما تعرفوش. شتي واش راكي ديري؟